من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأن ما جاء به حق من عند ربه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا أرحم الراحمين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم نبينا المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله سبحانه أن يهبنا الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأصلي وأسلم على خير الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، ضيوف بيت الرحمن، سلام الله عليكم جميعا ورحمته تعالى وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال إن شاء الله تعالى. أولا نغص إن شاء الله في هذه الليلة المباركة من ليالي شهر رمضان المبارك. في كل رمضان نتحاول نبي جانب من جوانب العمل الاجتماعي. ربما في رمضانات سابقة نسولي حول العمل الاجتماعي من زوايا متعددة، نسولي حول العمل الاجتماعي من خلال الإيجابية، من خلال الجدية في العمل الاجتماعي، معيار العلم في العمل الاجتماعي. أسو إن شاء الله هنسئل حول جانب آخر. هذا الجانب في العمل الاجتماعي الزمن الوقت يفرض أفنا، وهو التكامل في العمل الاجتماعي، المنطلقات والمقومات. ربما نبدأ موضوعنا وحلقتنا هذه بقوله عز وجل على لسان موسى عليه السلام: واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. سيدنا موسى عليه السلام سيتيوزن ربي سبحانه وتعالى إلى فرعون وحمله هذه المسؤولية الثقيلة. يطلب ربي سبحانه وتعالى مجموعة من المطالب، من الأدعية، إلا أستنيوش أستني سخر، ومن جملة ما دعا إلا أسيوش يوس هارون يكون له سندا ويكون له دعما، وأيضا ندعى معاس في جانب المشورة والرأي وما إلى ذلك من معاني التعاون. سيدنا موسى عليه السلام استشعر هذه المسؤولية، مسؤولية الدعوة، وهذا الحمل الثقيل، فلذلك دعا الله سبحانه وتعالى بهذا. سغد نسنشن في الواقع الذي كانت عاشت، سنستشعر المسؤولية الثقيلة للدعوة، سنستشعر المسؤولية الثقيلة للعمل الخيري وللعمل التطوعي في مؤسساتنا، سواء كانت مؤسسات عرفية قديمة أو عتيقة كحلقات العزابة، كيم الصردة، يعني مسيردن، كغيرها من الهيئات المعروفة. أما غد ناس إلى التنظيمات الجديدة، كل ساعة تلفد الجمعية تدير فاقن تخصص جديد، الزمان تفرض غفنا ونشرايو، لكن دائما كلها تصب في وعاء العمل الاجتماعي. قعون مؤسسته، قعون المشاريع، قعون الجمعيات، إلا كان نرقب ضد بأعداد كبيرة، قاع الغراض كلها إلا تخدم دين ربي سبحانه وتعالى، إلا تخدم بريد ربي سبحانه وتعالى، ولعل أغلبها كلها بتطوع وبتلقائية وسند إيمانا برسالة وبمبدأ. هل أمسنا العمل الاجتماعي والساع إلى غرنا في هذا المجتمع؟ هل يمكن كل جن سجن غاديك فيمان سماني إلا في الدائرة التي هو موجود فيها؟ هل يلاس كل جن سجن غير يخدم في دائرة من الدوائر أذيني باللي نشيد كلش، باللي نشيد تمدينت، باللي كذا، باللي نشيد مزوار ويدوسين بعدهم مني ليل حق دلحق حد ولد بعد حد ولد كذا. هل لا نغنيني ولنو مغربة ما الزمان إلا يفرض فينا نعاود نراجع كثير من القضايا. نسحو سيمن باللي لا كان قاعد نتمعاون، باللي لا كان قاع ربما نيني الباب ورقن، ما لا كان قاعد سفيني ديكت، باللي زمان شمر بعضنا نكتر بعضنا نطف يفسن بعضنا، والقرى لو دم زوار لو دم جارو لو نيد المهم ونخاطي المهم اللي يجرب ريد ربي سبحانه وتعالى، أو الوعي ومغون المعاني ينبغي أن تكون حاضرة سوى سيلا في قمة المجتمع الوني في أبسط مسؤولية. خاطر قاع وسيلة دان ربما يعني يستمعوا هذه الكلمات ربما يقول كان كل دان تنسول أن أتنف الله يبارك لنا نشط في مجالات مختلفة، حد نشان حد سن حد ثلاثة. إذن لذلك إبهان نعاود نراجع موضوع العمل الاجتماعي من زاوية التكامل، أن نقلون الموضوع نعاود نشمر السرسديس من زاوية التكامل، من زاوية التعاون، نعاود نقل بس الموضوع، نعاود نفكك بس بعض الأشياء، نحاول نصحح بعض المفاهيم الموجودة في هذه القضية دين الموضوع نغوصه إن شاء الله. إذن غرض الموضوع هو نوع من التعميق الوعي، نوع من التحسيس في هذه القضية أو في هذا
الجانب. قبل ما ندخل في مقومات العمل الاجتماعي، بتد لي بيلين العمل الاجتماعي، بتد الدعامات اللي السيس ان شاء الله العمل الاجتماعي هذه قوى، هذه الطفيمانس، هذه تبت، هذه كمل ربما الى اجيال والى قرون مستقبليه رغم التحديات ورغم الظروف. قبل ما ندخل الى هذه المقومات الى هذه الدعامات، انسي الزار حول بعض المبادئ، حول بعض المنطلقات، البعض يعني اللي سكرين صحة العبارة، ما بعض الخصائص اللي سيسا تحس باللي انت لك نحتاج لبعضنا الوقت وجر ما لك الوقت وجر ما اكثر من اي وقت مضى. المبدأ الاول، المنطلق الاول في التكامل، ان ربي سبحانه وتعالى يجد تكامل ضرورة انسانية، تكامل ديك الضرورة ما اللي قاعد حد خلقت ربي سبحانه وتعالى في هذا الكون يجد مفتقر الى غيره، مفتقر والى الله سبحانه وتعالى بالدرجة الاولى بتوجه عمودي اللي تحتاج ربي سبحانه وتعالى، تحتاج رحمة ربي، القدرة ربي، العون ربي، الشفاء وما الى ذلك من هذه المعاني. وكذلك ربي سبحانه وتعالى يجب بنادم يتحتاج ليواس، يتحتاجت في مجال المهن، يتحتاجت في مجال الرأي، يتحتاجت في مجال يعني ربما الدنيا تطرسيس، يتحتاجت في مجال الإغاثة. ولا تحد لا حدا يدعي باللي انت كلش باللي ولي ممكن هذا يسحق لك نحد في مجال المهن فقط، اللي تخدمت في مهنات اللي تحتاج العشرات من تليفونات يواصل التجديد ربويت كذا يا ربي يخدمي كذا كالسجمه وما طودلتي وكذا. اذا دل على انه ربي سبحانه وتعالى يخلق مدا بعضهم يحتاج بعض، دليل على مفهوم التسخير اللي ذكرت ربي سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، والناس للناس من بدو وحاضرة بعضهم لبعض وإن لم يشعروا خدموا. ربي سبحانه وتعالى يجبنوا ذممه، حد يخدم وضد، حد يتعاون وضد. إذن هذه أمارة ودلالة على أن الإنسان ضعيف، على أنه يحتاج إلى الآخر، على أنه إلزم دي معاون معي وسيلزم أذيك اللب عن خدمة من طرف آخر حتى إن شاء الله يحقق كثيرا من مآربه وكثيرا من أموره في هذه الحياة. لذلك إذن تكامل ضرورة إنسانية. ربي سبحانه وتعالى وحده الواحد الأحد الفرد الصمد، أما باقي الكون كله خلق الله سبحانه وتعالى بزوجين غير ربي سبحانه وتعالى وحده. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما باقي المخلوقات كلها ربي سبحانه وتعالى ركبها من زوجين لوجود تكامل، لوجود تعاون، نقارن العلاقة الزوجية علاقة تكامل، علاقة نستعمل ونولنه في الأمور اليومية، في الأمور المادية، فكذلك أيضا حتى في الجانب الاجتماعي نزمن نوعا باللي انت كانت تحتاج لبعضنا، باللي يلزمنا نحوج لبعضنا، يلزمنا نكلب في بعضنا حتى إن شاء الله نحقق نتائج كبيرة في عملنا الاجتماعي. المبدأ الثاني من مبادئ العمل أو من مبادئ التكامل، وهو أن كل ما هو إنساني نسبي. أني لا قاع يتزدس بنادم، أني لا قاع ينتجد بنادم، أني لا قاع يقارت بنادم، كله نسبي. المطلق غير ربي سبحانه وتعالى، المطلق الله سبحانه وتعالى مطلق في قدرته، مطلق في علمه، مطلق في حياته، مطلق في عظمته، في إرادته، في الصفات الذاتية والفعلية المعروفة عن الخالق عز وجل. ابن آدم ديما نسبي في الزمن، 19 60 70 80 عام تبدا دا اتقداداني، نسبي في المكان الا داني واللي يمكن هذه عدينا هذه عاد شان وضد. اذا اني لا نسبي واللي يمكن ان يولد المطلق. بتلا غير شق علم السن لا يمكن نديني مد نغرسني علم وجار، بتلا غير نوع من الحكمه مغن الراي السن نديني ندخل بعض المده يمكن غرسنا الراي وجار، بتلا غير بالسينويت لي جلبات يمكن بعض المده نغرسني وجار. وفوق كل ذي علم عليم، وفوق كل ذي غنى، وفوق كل ذي رأي، وفوق كل ذي جمال، وهكذا. إذا ديما تلبس نسبيت. ما دام الإنسان نسبي لا حاجة أن يدعي بأن أنت كلش، ونلا النسبة دي حسها باللي ولي ممكن تلعد كلش، هذا عاد أنت تمدينت، هذا عاد أنت في كلش ولي ممكن. لماذا؟ لأن النسبي لا يمكن أن ينتج المطلق. لذلك المبدأ يسغط الفهم سرعة نتشق الرأي في قضية من القضايا، سرعة نتمعاون مع يتمتنا غمسلم في العمل الاجتماعي، ونتحول عاد نفرض في سند الرأينا ما نتبيا ناس باللي نشلي الفهم قاعو جار مدن. المنطق الفرعوني كما جاء في القرآن الكريم، ما أريكم إلا ما أرى. فرعون يسيزا قاع له متكل العقليت، قاع له بني اسرائيل الاقباط وكل سن يجيت باللي انت تفكير سنه ديني انت نكل هذا سويفان انت نكل هذا جور انت يفهم قاع وجا. هذا منطق خاطئ، هذا منطق معوج. المنطق الصحيح انه غرس الراي هذه يمكن يتقن عاد، لكن لا نخميت نخلف غرسنا الراي. النسبيه دائما مطلوبه. سرعد غيرنا والمبدا يسرعد نومن سوني تشراي ونغنيش مسح تزعلو كثر عاد نتمعاون، لكن وني لا يشحن الرئيس وني لا يركب اللي انت كلش وني عمر واللي يمكن هذا معاون معي جنحد عمر واللي يمكن هذا قبل يجنحد يركب ديما انت كلش حضور ما يتسد بعد مني. اذا هذه النسبيه ينبغي ان تكون حاضره في اذهاننا. ما دامت لي بنادم، ما دامت لي محدود في الزمان في المكان في العقل في المواهب، سن باللي تلي محدود ايضا في مجال الراي. مهما اوتيت من الحكمه خاطر ربي سبحانه وتعالى قد قسم المواهب بين خلقه وتلي غير شتين، وانما تلي النبي ولا معصوم. فلذلك اذا ينبغي
أن نضبط هذه القضية. سنعد نتحاور، سنعد نتناقش، سنعد نتشمر نسروسو ديما 30 نسبة. هذه يمكن الرأي تشدي لاقي سكسو تلقي إيمان، هذه لاقي القضية تولي تلقي القضية ترت، وهكذا. إذن بهذه الصورة أنجم أن نستوعب كثير من هذه الأشياء. أيضا المبدأ الثالث في مبادئ التكامل، علماء الاقتصاد وعلماء الدراسات حتى الفكرية بصورة عامة قارن بأن من آثار من ملامح المجتمعات المتخلفة أنها مجتمعات تميل إلى تكرار النموذج، مجتمعات تحاول ديما بدأت تكوبا تكولاس بعضها، يعني دي بعضها ونيو يخدم يقنشرة. الأصل من لك أنا كمجتمع وني لا يهنا يقل مجال وني لا يهنا يقل مجال في ثلاثة لا يهنا يقل مجال وضد خيري اجتماعي نشيو صيغ ديما رو بمشروع خيري وصيغ بأفكار أتكلم في المجال إلا نخصلهم منتظرات أتكملها. ديني للكفان، ديني التمجيد للكفان، ديني المدرسة للكفان، ديني كذا للكفان، كله لهم تلاغرس احتياجات، تلاغرس مجالات، تلاغرس ربما بعض الثغرات في بعض الجوانب، روح كمل سد. لا، لكن سرعة غيرنا ونشعور نتكرار نتنين جيل يلزموناش ننج، نتنين بنان يلزموناش نبنى. ها يعني واش قال لك الدو فلان نمشي نسبق من كيف غنسبق ندي تونيو سرعة نتعايش سون عقليته. إذن هذا عاد كل مجال ممكن هذا عاد يعني يشعر بالنماذج أكثر من الاحتياج الأمة. المجال وضعني لا ربما ضايع، ما المجال وضعني لكن نتصدر التسيس خاطرها من جوداني 10 اللي بورتا يقن فرقن وضعني جيت قاعد عشان وضعني رسم. فلذلك إذن النزعة إلى التماثل وإلى تكرار النموذج من آثار ومن ملامح التخلف أو من آثار ملامح المجتمعات المتخلفة. إذا التكامل يقوم على مبدأ أنه تكلم فنخصن والقرى هامي تجينا تجا هذه غبتت الأولوية لمت في هذا المجال، الأولوية لمت بتل وقته بالتالي تحتاج لمت بالتالي خصاص أن خدنا زويغة تكلم في المجال ني أتعمر أتشارج ديود من ربي سبحانه وتعالى صادق مخلص أن خدنا ربي سبحانه وتعالى هذه قبل سيجي ونعمله أن خدنا عاد كاع لمتنا إن شاء الله كلها محاطة بكل مجالاتها الاجتماعية. إذن هذه مبادئ أو منطلقات ثلاث في قضية التكامل. أنظر إلى بعض المقومات سغنقنع سون التكامل، سغنعد نؤمن باللي زمن معوان في مجالات مختلفة، في مجالات خيرية، في مجال اجتماعية، عشائر، محاضر، جمعيات أحياء وغير ذلك من كل فعاليات المجتمع المدني. ويعني بصورة عامة لنديني لبعض لي بيلي يلزم تكون انت خاطر بالتلاش هذه عاد التكامل نغش الشعار وبرك. انا عاد نقاريت في المجالس، نقاريت ستمد، نقاريت الاحتفاليات باللي كانت معاون، كانت تشمر نسروس وداوله وبرك مصح في الواقع العملي ربما لا كان بعد بت ونبي بهذه الدعامات، بت ونبي بهذه الأسس. أول أساس من أسس التكامل في العمل الاجتماعي الإخلاص لله سبحانه وتعالى. أي دود المبدأ مزوار أي مشروع تتجرديس قبل ما تجدق نودسين، قبل ما تجدق الفرق، قبل ما تجدق الرأي، قبل ما تجدق يعني الجهد مادي معنوي سول أو نعملوا يمنايو ديود منايو تشدون عمله. هل ديود من ربي سبحانه وتعالى هل تسبق إلى آخرتك مغلاديس بالسين كذا لديس كذا لديس تنزار لديس هذه الاعتبارات التي ربما الشيطان يزينها. يلزم هذا عد عمل لله سبحانه وتعالى جرغ الجنوب ريد خير يزمل عد ومنغ أو نجهده كجهد راحتك كجهد لوقتك كربما كتشغل السوايع كتشغل من الصحة كتشغل من العقل كتشغل من المال يبتغ عمونه من أجل الله سبحانه وتعالى من أجل الآخرة يعني تفرغ إلى آخرتك تعفر يبرد ربي سبحانه وتعالى. فلذلك إذن هذا المبدأ مهم جدا. قد ماشي الأمة أيها الإخوة الأكارم تحتاج إلى أناس مخططين، تحتاج إلى أناس منظرين، نبدأ سلوس الاستراتيجيات سلوسنا ونتشرعوا. كذلك هي محتاجة إلى أناس أوابين، إلى أناس مخلصين ننتدت ونسن صافي ونسن نجدس يكتلخل فيه ونسن باللي لنجور نبرد ربي سبحانه وتعالى، باللي يناجون الله سبحانه وتعالى، باللي لا يقدمون أي نعافرني لنكدنا لعد ربي سبحانه وتعالى وليقبل غفصنا لعد ربي سبحانه وتعالى. قد شابه شائبة من شوائب الرياء أو شائبة من شوائب العصبية أو شائبة من هذه الشوائب. خاطروني دبري من ربي سبحانه وتعالى واللي تخدمت المجال تنزار اللي تخدمت يود من ربي تتقرس مدن لكن نزد يود من ربي سبحانه وتعالى. إذن ينبغي أن يكون هذا حاضرا. أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ما دسنا جندك الخطوط كل ما دسنا تحرشني المجال يجددون نياتهم. هذه بالدزار هذه جدد نيت كزوغ إيمانيو يبتا أدي جدد زاري نيتني بعدو من ينطلق حتى يبعد كل وساوس الشيطان. قعني لا الشيطان اللي يمكن يديس شي 90 عملني يبدا يمس يقضى فتبعد ذلك عن طريق تجديد النية.
أيها الإخوة ساعات نخدم العمل الخيري، ساعات ربما الوقت خاطر ديما نخدم العمل الخيري ديما كل سمانة كل يوم كل شهر كذا، انت تفك المرحلة انت تفك قنوع عن الروتين، ما القنوع عن تحس بلي خدام ديما يبقى هذا ديما نصح الدار او المبادئ. وباللي نفكر بعضنا في مجالسنا ابداد وقدا باللي لا كان نخدم يا ربي باللي كان وزد غلدان تعافر ديود من ربي سبحانه وتعالى، يبقى هاو تجديد الايمان باش كانوا يوش القوه نكمل نعافر رجال لا يعني العقبات الصعوبات اللي تواجهت انا وانتعطلت كذلك هذا عاد خدمنا لله سبحانه وتعالى. ملي كان جرسه ونروح ويغلب الاشكاليات تتفهم يغلب المشاكل تزوان يغلب الحزازات تزوان خاطر هامي كاع نغلا كان خدم لله سبحانه وتعالى. المبدا او المقوم الثاني من مقومات التكامل في العمل الاجتماعي أن يتجرد أو أن نتجرد من كل المصالح والعصبيات. العمل الاجتماعي أيها الإخوة عبارة عن قيم، الصدق، الوفاء، الإخلاص، تنين ربي، ينبغي أن تكون فيها قيم. والعلماء يقولون بأن القيم تجمع والمصالح تفرق. جمعي كل عمل خيري وتفندس المصالح، جمعي كل عمل خيري وتفندس العصبية وتفندس النوع البتات استفادة بتات بيغ بتا كذا سن باللي لقى العمل الخيري هذا وذيك الوقت هذا يصلح هذا وذيك الوقت هذا من هذا وذيك الوقت لا يستر هذه السيول هذا وذيك الوقت خاطر هامي وتفنت هذه المصالح. العمل الخيري ينبغي أن يتجرد فيه وأن الله يتعافر بريد ربي سبحانه وتعالى من كل ما له علاقة بالمصلحة. القيم جروت لكان نجرو في الوفاء لكان نجرو في بريد ربي لكان نجرو يتلاخرت لكان نجرو انتينا نجروت بتا بالسي وتفنت ديا بتا يتصحن بتا دبير كذا كل قلبه يتمزد انسن باللي لا قدر الله باللي المشروع عني واللي يمكن هذه يكمل واللي يمكن هذه يستمر خاطر هامي لأن هذه المصالح تفرق. لذلك إذا من أهم الأسس في العمل أو في التكامل في العمل الدعوي والاجتماعي التجرد من المصالح ومن العصبيات اللي تخدم دي ربي خاطي الدفلان خاطي العصبيات خاطي التنزار خاطي بالتدين المدن خاطي كل هذه الاعتبارات اللي كذكر نطورو ينبغي أن نتخلص منها لأنها من وساوس الشيطان اللي تسيد دي ربي سبحانه وتعالى. تحسد باللي نيتش بدا اجبد روح ريقل زار نيتش تعاود باش كل تفسد وتزرط الايت ماشي مسلما في مشاريعهم بهذه النيات. المكمل أو المحدد أو المقوم الثالث أيها الإخوة الأكارم في التكامل في العمل الدعوي والاجتماعي وهو الوعي بالمخاطر والمهددات. ساعد يقنحد يوعى أن لا يهدد الأمة من مخاطر ربما يغلب مدن واللي ندركن أن لا يحاك لهذه الأمة من مهددات على مستوى الفكر على مستوى الوافد الإعلامي على مستوى التصورات على مستوى العقائد على مستوى السند ربي من جد الوافد الإعلامي اللي يتاتف من جد مدن تركت المرحلة نساوى المجتمع عن المذاهب نساوى باللي نشين المذهب وحضور المذهب وضد السؤال كان نساوى سجن مدن واللي تم ربي كاع لكن نساوى عن أشياء وعن ربما يعني الفانتد في الأمة ما كنا نتوقع يوما أن نتحدث عنها. في مجال الفقه والفتوى تغمد تستسند أسئلة عن الصيام عن الزكاة عن كذا عن جزئيات السؤال تستسند أسئلة رجالا ونساء تيزنا تسول باللي غير يرجع تدرت ولي تزلي درجة تسول باللي غير تمطط تدرت ولي تزلي الفنت أيها الإخوة الأكارم مهددات للأمة. لذلك إذا سلعد نشي خدم غي قنوب ريد نخير كي أؤطر شبابا ما كي أؤطر مسجد ما أؤطر تعليم ما تأطر أي جبهة من الجبهات إذا تستحضر المهددات بالله ونتشراي ولو سند الفلوم تاني لقي الله يسترني قل فيض أنا مني لا يسد بتنشي والمعاون معوض والمعاون مع واي مسلم الا يخدم المجر وضد نطف مع بعض نطفوز دي وفوس مع بعض نمعاون الا ينشرا اني ما غينسان ومن الا نسين الله يستر ونكل شتشي ضويض اللي تلهد معاون اللي مدير توني ما تلم تمنغي ما دير تجي الحسابات نتا نشي تلم ضيع من الوقت نمو نتشرايو لما للديكرادا للتوطى لن تسند مهددات لن تسند افكار وافده لغرش في شبابك افكار جديده لغرش في البنات للفن دي تشراش كاع تتغرق في امور اخرى ثانويه الله يستر تحس توطى مغديكالا لا يستر نشر من هذه الاشياء يعني تحس لكن المشكله قد يكون ذلك بعد فوات الاوان. اذا لذلك علينا ان نستشعر ايها الاخوه الاكارم يقتلوا وقت تغلمتنا بسيطه مجتمعنا غير بسيط ربما بالسن تدين ديكفى خاطر هامي لا يوجد وافد اعلامي كل حد يتعاشى حد لا داني حد لا والسنه فرنسا حد لا امريكان حد لا يقونشان هناك تباعد المسافات بعيده جدا الافكار تنتقل بصعوبه يعني بدك الفكره باش كتس يعني من اوروبا الى يعني الى العالم الاسلامي ينبغي الى كذا ربما توت عامين ثلاثه كذا باش كتغطاو بدك تواري قل الكتاب السندرب يعني كل جهد دزعلك باش كان داود الكتاب ني لازم داس النسخه تارين والنتياريات ينقلص وضدنا موني باش كتغدى ود نسختك تمغسنت لكن السو خاطي السو اللي كانت تعيش في قريه واحده والنادي غادي نتقل كلمه ونتي وضاج دياداني ونادي الف دان التفتيل متداول بالاف النسخ. لذلك اذا او التحول المعرفي او التحول الاعلامي يجوب تيكن المجتمع الا باستضعاف مغيمان سلاموني
إلا القضية أي القوة الإعلامية الحد وضعني لا تكتسحك إلا اشتوي. لذلك إذن ينبغي ونحن نتحدث عن العمل الاجتماعي ونتحدث عن المؤسسات الاجتماعية، ينبغي أيها الإخوة أن نكون ذا وعي. وسيلة دير رجال المؤسسات في القمة في القاعدة أدي درك جرس ربي سبحانه وتعالى المخاطر التي تهدد الأمة، يقلغ المجال ويقرأ الحسابية شراي قبل أي شيء آخر في هذا المجال. خاطر لكانت تعيش في أنظمة مفتوحة، لكانت تعيش في عالم معرفي مفتوح وفي تحولات اجتماعية وقيم رهيبة، واللي كان ربما والتقن ربما تعيش في دائرة نوعا ما محدودة، واللي درك كوني تشرايو. لكن صارت تسدي مجال الشباب، صارت تسدي مجال التعليم، صارت تسدي بعض القطاعات حتى في التحولات ربما غير عامين 3 الفرول تغن أو نتشرايو. فلذلك إذن ينبغي أن ندرك أيها الإخوة الأكارم نعافر نمعاون كمؤسسات اجتماعية فقط باش كان نجم النر هذا السيل الكبير من الأفكار المهددة للأمة والمهددة يعني مقوماتنا وقيمنا وخصوصيتنا الاجتماعية. من مقومات التكامل في العمل الاجتماعي والتعاون بين المؤسسات الاجتماعية بمختلف مشاربها وبمختلف أطيافها إنصاف الآخرين. إنصاف الآخرين دي سن مستويات أيها الأخوة الأكارم. إنصاف الآخرين أنه يمكن أنا عاد غنشي في عمل اجتماعي معين يوكل يتعافر يقل مجال اجتماعي آخر وفي اختي تجوق نشرة دا وحدي ينجز يقل مشروع دا زعيم يحقق نتائج طيبة، فعلي بيني وبين الله سبحانه وتعالى من قبيل الإنصاف ومن قبيل المودة ومن قبيل التكامل إلا ذكر غين عملني بخير، ولو لاتجاهك ولو لمجالك ولو ربما أتخلفق في بعض القضايا وفي بعض الأفكار. الدفلان عفر المجال ربطني يحفظ نشحن قضيته نشحن المشروع، تذكر المحاسن تذكر الإيجابية تذكر النتائج. من نشتدمدنا أيها الإخوة الأكارم في مجالسهم ربما التعشيرين ربما المحاضر ربما كذا سغد ريحا لنتبين الكونترون دين تمدينت لنتبين الكونترون دين السمانة تمانين لاجورنيني تسلم بالتصارن ديني تسلم بالتجين وش تشتوني هذه الأفكار فقط غيرني لا يقول غيرني لا ربما ينق غيرني لا يتريب ربما نسمنتني الصندربي بتد النجاحات وقعت بتد المشاريع لا نشحن بتد يعني المؤسسات الاولين تبتد النجاحات لكن حققت على المستوى المدرسي على المستوى الاجتماعي على المستوى الدعوي على المستوى الرياضي قاعد شراي وتذكر هماشي لن تهتم سوى المجال نستنى بدا نتنقد دوني شراي كذلك نهتم بالمجال الاخر ننصف الاخرين ولا يخالفي مصحات نصفه اديني غوال الخير اديني الكلمه الطيبه اديني غوال اولا واحد يديس اخاطر جارك ربي سبحانه وتعالى ينجح اموني بتد الاعداء فكيف سنعديت ماشي مسلما ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. أمو دي مخالفنا أمو الأعداء تنصفض فكيف سنعديت ماشي مسلما أمو ترقب المجرح ننجح ديما جاتين دول ترقب أخاطر تخالفت ما خاطر وضد كيف دي تجمني وضد دي تجمني قاع على نصوص هذه الإيجابيات في ذات الوقت غيرك تسلبي تتفض قاع تمدين تتونسيس. إذا بهذه الطريقة لكان تريب أيها الإخوة الأكارم مجتمعنا لكان تريب المؤسساتنا من دون أن نشعر. الأمر الآخر في مجال إنصاف الآخرين سغد نشحن نذكرهم بخير لكن سغد خفقنا قدر الله وجي نشمت فيهم سغد خفقنا أنزوص نتفوز سغد خفقنا نزوط ننصح أسنيني لكان نسلب اللي تضيم المشكلته لكان نسلب اللي دقرادي من مجاله لكان نسلب اللي والتفير من حساباتنا كذا وكذا أو النشر راي أخاطر بتشتم تخسر جزء من الأمة يخسر أي مدني الأموال ضاعت الجهد ضاع الوقت ضاع جزء من الأمة قد ضاع أنزوص نتفوز نسن نشمر السرس معاسنا ننصح أين دوني دخدم أيها الإخوة الأكارم أين دوني التكامل في العمل الاجتماعي أين دوني دخدم أبريدنا ربي سبحانه وتعالى بتا ليش يسوي النيتو ليش يسوي الصفايو ليش يسوي المستوى العالي من الوعي ومن الإدراك. إذن أنسن باللي ربما أبريد بالسيد غلا يبعد باش كان نوض إلى هذه المستويات. سأغدن بمثال صلح الحديبية. النبي صلى الله عليه وسلم حينما وقع اتفاقية صلح الحديبية مع المشركين في سنة 6 للهجرة قعدنا نوصل لك تفاصيل هذه الحادثة وهذه الواقعة. عدد المسلمين الذين أسلموا من السنة الأولى إلى السنة 6 للهجرة دين نسلم من السنة السادسة إلى السنة الثامنة نسلم باللي السنة الثامنة يوقع فتح مكة وتم إلغاء هذه الاتفاقية يتسلم محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة وفتحها. إن النود أدفن في الإسلام خلال سنتين ما بين 6 و8 أضعاف النودفن من سنة 1 إلى سنة 6 بما يدل على أنه من الذي الاستقرار من الذي الوئام من الذي الانسجام النجاحات اللي نحققوا جار من اللي كانت تعيش في مراحل الأزمة. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خلال 6 سنوات الأولى تغي مشركن بدر أحد الخندق قاع الحالة قاع 3 سنوات سيدنا محمد لا يتريقي لا يتمزق
أين ضغطني للأعداء يعني البيئة غير المستقرة وستوش الفرص سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم غادي نشط في المجال الدعوي خارج المدينة. لكن غير ثانية الاتفاقية مع المشركين في صلح الحديبية لمدة 10 سنوات أرسل النبي صلى الله عليه وسلم البعوث وأرسل الرسائل إلى الملوك يبدأ يتحرج سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لأنه أمن جانب المشركين. أتصور إلا مشرك أنه كان سنن الاتفاقية لا التوية العدد ربما قعدت سنين انتنا يوم ما نسنب لنا نجيني قنشرة. فكانت هذه الاتفاقية لصالح النبي ولصالح الإسلام. فلذلك إذن النجاح أيها الإخوة الأكارم في العمل الاجتماعي في التكامل عن طريق علاقات الوئام، عن طريق الاستقراء، عن طريق إزاعة أو إزالة كل عوامل الاضطراب. أيضا النقطة الأخرى في قضية التكامل في العمل الاجتماعي وهي التفريق بين الثابت والمتغير في المنهج. يبقى هسر عند التعافر الجنوب من خير أيها الإخوة الأكارم أن نفرق جاري قنشر قرنس الثوابت بقنشر قرنس الوسائل. الثوابت لا تتغير، الأهداف الختامية لا تتغير، لكن الوسائل هذه يمكن بدلنت. في العمل الاجتماعي كله الاجتهاد. العمل الاجتماعي خاطئ القرآن، خاطئ الوحي، قرآن أو سنة قطعي ينبغي تجضم. العمل الاجتماعي كله اجتهاد. كل قني اللي يرقب كيفاش يفكر يا المجتمع، كيفاش سمانت الجهة دياس سماني الذي يمكن يدير رغف البلا سماني كل قل تجتهد. إذن هو مجال اجتهادي محض. فلذلك إذن ونتعري نخطئ بعضنا البعض في المجال الاجتهادي. ما دام الثوابت التنيني، ما دام المنطلقات التنيني جانب الاجتهاد في المجال، الجهود الدعوية كثيرة. حد يرقب لإصلاح الأمة عن طريق التعليم، حد يرقب بإصلاح الأمة عن طريق علاج المنحرفين، حد يرقب بإصلاح الأمة عن طريق الاقتصاد الإسلامي وكذا وكذا سنديوي الحلالي ميدند كذا، حد يرقب يصلح الأمة عن طريق المرأة والمراكز. كل حد إلا يرقب اللي لوم تدي يمكن تصوفس من زاوية من الزوايا. ولا حد يسلي السنة وضد نشتول تفهمت نشي كيف فهمك شتول تفهمت نشي قبل شتي تسيد بعد. كل هذه العبارات لا معنى لها. كل جن حد اللي يشمر جن جانب، كل حد اللي يسد ثغرة من ثغور الأمة. أن ندعو نيلي بعضنا دعوة الخير، نيلي بعضنا أن نمعاون، نيلي بعضنا أن نحسن ظن. فهذا هو المنطلق وهذا هو الأصل. أما أدي عديس أما شيء فقط من أمور اجتهادية ما نشيو القناع التصورات سو قناع المنطلقات الفكرية ما لم يخالف شرع الله سبحانه وتعالى، ما لم يخالف يعني منطلقات المذهب وثوابت الأمة والهوية وغير ذلك. فمجال الاجتهاد لخدمة الأمة واسع جدا. وربما النقطة الأخيرة وحتى لا أطيل، هناك منطلقات ومقومات عديدة في مبدأ التكامل في العمل الاجتماعي، وهو حل جدلية صراع القديم والحديث. تلدينك الجدلية في الواقع الاجتماعي تسلت ساعات، ربما يروج لها أحيانا في بعض التنظيمات، في بعض التجمعات، في عشائر، في محاضر، في مختلف الدوائر، باللي وني دا قديم وني دا جديد، وني دا قديم غرس الخبرت، وني دا جديد غرس الشهادة، غرس العلم. ونيلا غرس الخبرت يتصور بأنه نتد كلش وني غير لي الفاد صنات كيف ولاد ونيلا نغرس عزم لا يرقب باللي نتد كلش انت الا معاصر ونيلا نولي ولدي ولي نفع ايام. هذه الجدلية يا الإخوة غير صحيحة. كل حد هذا يخدم الخير، كل حد هذا يخدم الأمة بناء على ما أتاه الله سبحانه وتعالى من مواهب. نعم لكل أدواره، نعم لكل مجال عمله، نعم لكل صلاحياته مطلوب. لكن ولا تحدث اللي حدث اني شتي تبدد ما شتي تخدمت ما شتي نصاي اما العكس ناس اني شتي تلفي الدمار والتسيند. كل هذه الجدلية مفتعلة، هذه الجدلية مفتعلة. رب سبحانه وتعالى يسوي لنا حول أهل العلم في القرآن، يسوي لنا حول أهل الخبرة أيضا، فاسأل به خبيرا. إذن الذين غرسن خبرة معتبرين والذي دبابوا عزم أيضا معتبرين. إذن كل حد ينفع المجالس ونينا الخبرة تغرس بعض الأسرار وتتسن غير وسي يقطع فين الرولو ينيدو بريدني يحكي سقوسني كيف ونينا غرس خايض أيضا العلم اني ديت شرايني مار ولا انت تدخل غرس بعض اللي سكري الا الفاند وتنسين. لكن سغد كمان سغد معاونا سغد هذه جور أبريدنا ربي سبحانه وتعالى يتم حل صراع الفعالية والخبرة. ونغرز الخبرة ونغرز الفعالية يتكاملين ويحققان النتائج. بس تصادم جاري انه الأمة انت تخلص المؤسسات الاجتماعية، انت تخلص المجتمع انت اللي غندفر لا قدر الله عن طريق بعض من هذه التراجعات. إذن هذه بعض من الإشارة إلى بعض مقومات التكامل في العمل الاجتماعي. إذن خلاصة القول أيها الإخوة الأكارم والدقي من الزمان ويقول حد غادي يطرح السؤال أديني هذه الزمان نكمل الزمان معاون كمؤسسات اجتماعية اما غادي حد يردد شعار باللي نشيد كلش ما باللي نشيد تمدين ما باللي نشيد كذا اما واحد وردني الفاد. هذه عبارات ودقي من تديها. إنما نحن نعيش عصر التعاون، نعيش عصر ننطف بعضنا أن معاون أن مكتف من مختلف الهيئات ومن مختلف الأطياف ومن مختلف ما دام
غايتنا إرضاء الله سبحانه وتعالى. ما دام القصد نغضب رضا ربي سبحانه وتعالى، أكيد سلعد غيرنا هذه المعاني، أكيد سلعد غيرنا غون الروح، أدعد غيرنا غون الإخلاص والصدق يبرد ربي سبحانه وتعالى رجالا ونساء كبارا وصغارا يقدم دين الفنا صنات كله بغض النظر عن الانتماء، بغض النظر عن الاعتبارات. ربي سبحانه وتعالى سليحس السجن هذه الروح إلا يفيض علينا من فيوض التوفيق، ويفيض علينا من فيوض الخير، ويفيض علينا من فيوض البركة. يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم ذنوبكم. إذا نستحضر أيها الإخوة الأكارم هذه المعاني، ننشر ونوعي في مؤسساتنا، ننشر الوعي وما ننعد كاع تقيمتنا غدي ملاقاتنا توتنا تملاقا، أو نوعي باللي الزمن معاون باللي الزمن نكوتر بعضنا منش لك انا شنت مدينتو قاعد منش لك انا ونعلم ومنش عددنا كاع ابدا يمر الدغ لك انا نتعاشر ربما بعض هذه الجزئيات مع بعض هذه. فاذا يبها النوع انت ندرك هذه المعاني. نجو رمضان فرصه لهذه المراجعات، ماشي نسيو حول الجديه سابقا، نسيو حول معيار العلم، نسيو حول جوانب مختلفه في العمل الاجتماعي السوء، نسيو حول التكامل في العمل الدعوي والاجتماعي. ندعو الله سبحانه وتعالى إلا أن يوفق لخدمة مشاريع الخير، يوفقنا لإعمار شهر رمضان بالفضائل وبالصالح من الأعمال. اجت مناسبة لمراجعة الذات على مستوى العبادات وعلى مستوى السلوكات وعلى مستوى الأفعال وعلى مستوى يعني الجهاد في سبيله وفي سبل الخير. فالجميع كله جندي من جنود الله سبحانه وتعالى. قاعد لكان ضمن جندية الله، لكان ضل جنود ربي سبحانه وتعالى. وشعليتوني لا يصحصد أو انتيترو ما يصحصد أو انتكيتو إلى عد الجند ربي سبحانه وتعالى. ولدت تسموا غير سعافرة بريد ربي سبحانه وتعالى بصدق وإخلاص. صلى الله سبحانه وتعالى العون والتوفيق والسداد والخير والبركة، والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.